شيرين كسرت الاستوديو على حسام حبيب وهو اللي صورها بنفسه، وفي الاخر نزلت عملت محضر. وايه علاقة بنتها بالموضوع؟ وايه السر اللي كشفه حسام حبيب؟ وازاي كل ده يحصل وهم اصلا منفصلين ومش عايشين في بيت واحد؟ من يوم السبت تقريبا ابتدت خناقه كبيره بين حسام حبيب وشيرين، وانتهت بينهم هما الاتنين في الاسم. وان شيرين اتهمت حسام حبيب بانه ضربها وفتح راسها كمان وكدمات كبيره في باقي جسمها، وده طبعا اقرار الطب الشرعي. المهم اتفاجئ حسام حبيب بالموضوع وقرر يفضح شيرين بعد اللي شافه من كم هجوم عليه من الجمهور، ونشر لشيرين فيديو وانتشر عبر مواقع التواصل الاجتماعي فيديو لشيرين وهي تسب بألفاظ خارجه وبتكسر في الاستوديو، وكمان الكاميرا والموبايل متسلطين عليها. كل بين مقطعها انتوا شايفينها متكسرين. وبعدها استعرض آثار الدمار على الحوائط العازلة للصوت متقطعة وتلفزيون مكسور، وكمان مع وجود آثار للدماء على الكنب والحيطان. وفي تصريحات صحفية لحسام حبيب كشف انه متفاجئ من اتهامات شيرين عبد الوهاب، خاصة انه ما كانش طرف في الخناقة، هو كان بس متواجد لفض اشتباك بين شيرين وبنتها. انا لو قلت شيرين عملت ايه في بنتها هتنتهي عند كل الناس. واشار كمان انه اتصل بالموزع محمد مصطفى طليق شيرين والد بنتها مريم وهنا عشان يستغيث بيه عشان ينقذ بنتها من بين ايديها، وده اللي اشعل غضب النجمة الشهيرة شيرين وخلته كمان يضربها. وطلب حسام حبيب من النيابة العامة شهادة بنت الفنانة شيرين عبد الوهاب واستماع لأقوالها حول واقعة الضرب.